الاتصال والاشتقاق. Alors هذا هو الدرس الاول ديال السنه. Bon، الهدف ديالو هو فقط واحد المراجعة شاملة ديال النهايات، وكنستعملوا النهايات باش نتكلموا على الاتصال ديال داله في نقطة او الاشتقاق ديال داله في نقطه. Alors نبداو اولا باتصال داله، donc بالاتصال وبالضبط باتصال دالة. Alors خاصنا نفهمو ان عندنا جوج ديال الحوايج في هذا الاتصال دالة. عندنا اولا الاتصال دالة على مجال، اتصال دالة على مجال، يعني مثلا اللي كنلقاو فيه الاسئلة بين ان الدالة متصلة على المجال واحد زائد ما لا نهاية، على المجال مثلا نعطينا مثلا على المجال جوج حتى زائد ما لا نهاية. Alors منين كيطلب لنا الاتصال على مجال، هذا عنده واحد المجموعة ديال الخصائص كنستعملوها، واحد 4 ولا 5 ديال الخصائص، بزاف ديال الخصائص، ولكن سهل في الحساب. حنا غادي نشوفوا المثال ديالو سهل، ما فيهش الحساب، فيه فقط كنكتبوا جمل، يعني الجملة الاولى الجملة الثانية، جوج ثلاثة الجمل وكنحبسوا فقط، هادشي اللي كاين فيه. بينما كاينه حاجة اخرى اللي هي اتصال داله في نقطة او لا بين قوسين على اليمين او لا على اليسار. مثلا اتصال أو ادرس اتصال F في النقطة X يساوي مثلا 1. Alors في هذا الاتصال في دالة عندنا خاصية وحدة اللي غادي نستعملو صافي، ولكن فيها شوية الحساب، يعني فيها حساب نهايات، وبصفة عامة النهايات اللي غادي نلقاو هي نهايات على اشكال غير محددة، يعني الشكل غير محدد، يعني فيها غادي خصنا نستعملو طرق ديال الشكل الغير المحدد. Alors نعطينا اولا الخصائص ديال الاتصال على مجال اللي هو سهل. اشنو كيقول لنا الخصائص؟ انا نعطينا الخصائص وهي واحد المجموعة كنشوفوها دقة واحدة. غادي نعطي اولا المعلومات. اذا كانت F و G متصلتين، معرفتين ومتصلتين على مجال I، فإن غادي نكتبهم خاصية وحدة تبع الأخرى. Donc فإن المجموع ديالهم يعني F زائد G متصلة على I مباشرة، الفرق ديالهم F ناقص G متصلة على I، الجداء ديالهم F في G متصلة على I، القسمة ديالهم. Alors القسمة فقط هذه اللي هادي كيكون عندنا فيها واحد متصلة على I، بحيث خاص هنا قسمة، خاص المقام ما ينعدمش، يعني خاص g de x يكون كيخالف الصفر. يعني خاصنا ملي كيكون عندنا القسمة كنتأكدوا أن المقام يخالف الصفر. إذا f على g متصلة على I، وأيضا المركب ديال الدالتين اللي هو f، كنكتبو f rond g، حتى هي متصلة على I. Alors بحالاش الا بغينا نطبقوا هاد الفكرة، الا بغينا نطبقوها مثلا نقولوا هل الدالة f ل x تساوي مثلا 3 x ناقص 4، غادي ندير الجذر مربع في البسط على في المقام x ناقص 7، أو لا x ناقص x زائد 7. Donc سؤال، هل الدالة متصلة على مجال تعريفها؟ Alors ما عطيتش Df، اذا اولا غادي خصنا نلقاو Df ديال هادي، عاد من بعد نشوفوا واش هي متصلة عليه. Alors Df، شنو هو المشكل في هذه الدالة؟ المشكل فيها عندنا جذر في البسط وعندنا واحد المقام، donc خاص يكون ما تحت الجذر موجب والمقام ما خصوش ينعدم. يعني الا بغينا نكتبو Df هو مجموعة الاعداد x التي تنتمي الى R، بحيث خاص يكون ما تحت الجذر موجب، يعني 3 x ناقص 4 اكبر من او يساوي صفر، ويكون المقام يخالف الصفر، يعني x زائد 7 يخالف صفر. Alors 3 x ناقص 4 أكبر من صفر، ندوزو 4 للجهة الأخرى، غادي تعطينا 3 x أكبر من 4، إذا غادي تعطينا x أكبر من أو يساوي 4 على 3. Donc هذا هو الشرط الأول، أن x خاصو يكون أكبر من 4 على 3. الشرط الثاني x زائد 7 يخالف صفر، ندوزو 7 للجهة الأخرى غتولي x يخالف ناقص 7. Donc هذا هو الشرط الثاني، x ما خصوش يكون كيسوى ناقص 7. إذا باش نلقاو هذا المجال، donc كنديرو المحور ديال الأعداد الحقيقية. Alors غادي نحتاجو للعدد 4 على 3، عدد موجب، وغادي نحتاجو للعدد ناقص 7 سالب. Alors غادي خصنا ان x يكون اكبر من او يساوي 4 على 3، يعني كيبدا من 4 على 3 هنا، وخاصو يكون اكبر من 4 على 3. والشرط الثاني كيقول لنا ان x ما خاصوش يكون كيساوي ناقص 7، يعني فاش كنقولوا ما كيخصوش يكون كيساوي داكشي فاش كنديروا عليه واحد الدوره، يعني راه هذا العدد ما خصوش ينتمي لمجموعة التعريف. اذا بالنسبة لنا المجموعة ديال التعريف نبداوها مباشرة من 4 على 3 ونمشيو حتى زائد ما لا نهاية، وما ندخلوش، ما غاديش يكون داخل فيها ناقص 7. اذا Df غادي تكون هي المجموعة اللي باديه من 4 على 3 غادي حتى زائد ما لا نهاية. 4 على 3 غادي يكون مغلق لأن x أكبر من أو يساوي، يعني 4 على 3 ينتمي إلى المجال Df. Donc هنا لقينا دابا Df، بقى لينا نتكلمو دابا على الدالة هادي واش متصلة على المجال التعريف، وقلنا غادي نستعملو الخصائص ديال المجموع، الجداء، الفرق أو المركب. Alors كيفاش غادي نقولو؟ غادي نقولوا ان هنا عندنا القسمة ديال دالتين، عندنا واحد الدالة الفوق وعندنا داله لتحت. الدالة اللي في التحت سهله، هي داله alors ماشي داله خطيه ولكن داله تآلفيه، هي متصلة على المجال التعريفي، يعني 4/3 زائد ما لا نهاية، ما فيها حتى مشكل لان ما كتنعدمش. الدالة الفوقانيه هي فيها مركب ديال دالتين، فيها الجبر ومطبق على الدالة 3 x ناقص 4 اللي هي ايضا داله تآلفيه. اذا غادي نقولوا في البسط عندنا داله مركب دالتين، الجذر مربع وداله تآلفيه، فهي متصلة، مركب هذه الدالتين متصلة على المجال 4/3 زائد ما لا نهاية. ثم المقام داله تآلفيه متصلة على المجال 4/3 ولا ينعدم. اذا قسمه الدالتين هي ايضا متصلة على المجال 4/3 زائد ما لا نهاية. راه نكتبوها، غادي نقولوا لدينا الدالة، نشوفوا البسط هو الأول ديال الجذر ديال 3 x ناقص 4 هي مركب دالتين، الأولى هي دالة الجذر مربع، إلا بغينا نكتبوها هي الدالة x اللي كنربطو بجذر x، و دالة تآلفية اللي هي x كنربطوه ب 3 x ناقص 4. donc هي مركب دالتين، الدالة الأولى والدالة التآلفية، كي دايرين هاد الدالتين معرفتين ومتصلتين على المجال 4/3 زائد ما لا نهاية، لأن هادو دوال سهلة، دالة الجذر مربع والدالة التآلفية كنسميهم دوال اعتيادية، هادو دائما كنعرفوا أنهم متصلين وعلى المجال ديال التعريف ديالهم. دابا شفنا تكلمنا على البسط، بقى لنا المقام، راه خصنا نتكلموا عليه. هو الدالة x كنربطوه ب x زائد 7 هي دالة تآلفية متصلة على المجال 4/3 زائد ما لا نهاية. donc بينا أن دابا البسط بينا أنه متصل، بينا أن المقام متصل. دابا عاد غادي نجيو للدالة f اللي غنقولو دابا راه هي قسمة دالتين، وحدة الفوق وحدة لتحت، متصلتين على المجال، وغادي نقولو أن المقام راه ما كينعدمش على المجال 4/3 زائد ما لا نهاية. إذا ف f متصلة، معرفة متصلة. إذا الدالة f هي قسمة، يعني هنا كنستعمل دابا الخاصية ديال القسمة، يعني الخاصية ديال هادي f على g. استعملت حتى لدابا المركب، فين هي المركب؟ استعملت المركب هنا، المركب اللي شفناها هاد f rond g متصلة على I، ثم استعملت.